اتعلمت ده من واحد ايطالي كنت شغال معاه في 2012. راجل ايطالي وقصير كده، لكن كان اكتر واحد دايما بياخد بونص وترقيات في المشروع. ليه بقى؟ كان كل يوم كان الموقع مثلا بيخلص الساعه 5 مثلا او 6، كل يوم قبلها بنص ساعه يروح نازل من الموقع. كنا بنعمل غلايه محطه كهرباء، ينزل على المكان اللي احنا شغالين فيه في المكتب، في الموقع برضه بس تحت يعني في الاوفيس، يروح نازل على الباب مره برجله ويقوم ماسك الخوذه ويروح راميها كده ويقعد يتكلم ايه، يرطم بالايطالي. كان هو ايطالي، كونستراكشن مانجر ايطالي، كان مدير مشروع ايطالي وستاف بقى. فيقعد يتكلم بالايطالي تان تان، عارف الكلام اللي هو الايطالي ده، يروح داخل ايه المكتب بتاعه. اليوم اللي بعديه طبعا في اللقطه دي كلنا سكوت تاني. اللقطه اللي بعدها تاني يوم يقوم داخل التليفونات الصغيره دي ويقوم نازع التليفون، يروح مكمل شويه انجليزي وشويه ايطالي يقعد يشتم. احنا عارفين ان في كلمه معينه شتيمه بالايطالي من ايه، كل يوم لازم يقول كلام يقولها في النص، فدي كانت شتيمه كل يوم على كده. فاحنا ما فهمناش بقى الراجل ده ازاي عايش، يعني ازاي ما جالوش ضغط وسكر وبتاع ووقع، يعني هو المفروض بعد عروض اتنفض. المهم ايه، مر الوقت وبقى هو طبعا ايه، لا والناس بقى كلها تجروا عليه بقى. طبعا يعمل لك ايه، كان اسمه موليتو يعني، هو عندي على الفيسبوك عسل يعني، هو خلاص بقى راح قاعد في ايطاليا بيزعق في ايطاليا دلوقتي. طب معلش حاضر انا اللي انت عايزينه، يقوم يقعد يشتكي من حاجات. خلاص الناس خدوه بتاع مش عارف، كل مره على كده، والمدير المشروع يجي هاتوا له ليمون يا جماعه، ولو جابوا ليمون ويديله بونص. اتصاحبنا عليه وبتاع وكده. خلاص مره داخل عرفت بقى القصه، مره داخل راح رازع مش عارف ايه، واحنا كنا قاعدين في مكان كده برضه صمت تام، وراح باصص لنا وراح ايه، وراح غمس بعينه. غمس بس خلاص. ايه بقى؟ كل ده كان مصطنع بلان. ليه؟ هو بياخد بيها كذا بونت يعني. لما بيزعق احنا صغيرين طبعا بنستخبى تحت الترابيزه، فده مبدئيا دول ماتوا. الاداره عرفت ان في قصه، لو حد عنده مشكله هو بيخاف منه، فتاني يوم يقدر يعمل اللي هو عايزه، فاهم؟ ويدخل عادي جدا، وتلاقيه بقى جوه بيغني خلاص بقى يعني. هم وصل رساله بس. وصل رساله وغمز لنا، فاحنا عرفنا قصته. فبس فالراجل ده اصطنع هذا الامر بالطريقه، فده ستايل تقدر تعمله، انك تاكت از انك زعلان، تاكت از انك هادي وانت اصلا من جواك غضبان. مشكلتنا بقى العكس، انك بتغضب وتتعصب فيبان ايه؟ يبان عليك، فاهم؟ طب وبعدين تروح واخد اكشن، تروح متعصب، خلاص ما اللي قدامك هو عايز كده، او لو مش عايز كده هو خلاك تعوز كده، فطلعك بره المود اصلا، تمام؟